السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ساجد شرف الدين تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله، وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم كل جديد. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة كامي تيفي تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله، وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم كل جديد.